كان يا ما كان في قرية صغيرة، ومنذ زمن طويل عاش شقيقان. كان الأخ الأكبر أعمى، لذلك كان يقضي معظم وقته في المنزل، بينما كان الأخ الأصغر يعمل مزارعاً. لكن مزرعتهم كانت تتعرض للتدمير المستمر بسبب كثرة الحيوانات في الحقول. انزعج الأخ الأصغر من هذه المشكلة، لكنه توصل في النهاية إلى حل. ثم فكر وقال: لماذا لا أطلب المساعدة من أخي الأعمى لإخافة الحيوانات في الحقول، ويمكنه الجلوس في الحقل والصراخ إذا سمع أي أصوات حيوانات، وبهذه الطريقة سيتم إنقاذ المحاصيل. بعد التفكير في الأمر، قام الأخ الأصغر ببناء كوخ صغير في الحقل، ووضع الأخ الأكبر بداخله، وأوضح له وقال: أخي، إذا سمعت أي أصوات حيوانات فقط قم بالصراخ، وسوف تهرب الحيوانات، وهذا سينقذ محاصيلنا. وافق الأخ الأكبر على فكرة أخيه الأصغر، وبدأ بالجلوس في الحقل. كلما سمع صوت الحيوانات كان يصرخ ويخيفهم، واستمروا في هذه الممارسة لعدة أيام. وفي إحدى المرات كان هناك حقل مر عبره غزال، فكسر السياج وهرب. بعد فترة وجيزة جاء ملك كان يطارد الغزال أيضا إلى الحقل. لاحظ الملك وجود الأخ الأعمى وسأله: هل رأيت غزالا مر من هنا؟ أجاب الأخ الأعمى: جلالتك، أنا أعمى، كيف يمكنني رؤية غزالا؟ ولكن يمكنني معرفة أن الحيوان الذي ترك حقلي لا يستحق أن تطارده، أنت تضيع وقتك. اندهش الملك من كلام الأخ الأعمى وتساءل: كيف عرف ذلك؟ فسأل الملك الرجل الأعمى: إذا كان يكذب كما ادعى أنه أعمى؟ رد الرجل الأعمى: يا مولاي، إن الحيوان الذي تعتقد أنه غزال هو في الواقع عجين حامل، ولم أسمع قط عن ملك يصطاد عجين حامل، لذا أقول لك إنها لا تستحق مطاردتك. لا ينبغي أن تضيع وقتك في مطاردتها. لقد اندهش الملك عند سماع ذلك، ولم يتمكن من فهم كيف يمكن للأعمى أن يتعرف على العجينة على أنها حامل. وفكر كيف يمكن لشخص أعمى أن يعرف ذلك، وكيف يمكنه التأكد من أن الغزالة حامل أم لا؟ كيف يمكن أن يخبرني بهذه المعلومات بثقة على الرغم من كونه أعمى؟ شعر الملك بالحاجة إلى التحقق من كلام الأعمى، وبالتالي أصدر تعليماته لقائد الحرس: أريد هذا الحيوان على قيد الحياة، وأحتاج إلى تأكيد ما إذا كانت الغزالة حاملا بالفعل أم لا. يبدو أن الرجل الأعمى متأكد جدا من هذا الأمر، وأحتاج إلى التحقيق. يرجى الذهاب ومعرفة ما إذا كانت حاملا بالفعل. تلقى القائد أوامر الملك بالتنفيذ. عندما عاد أخبر الملك أن الرجل الأعمى كان على حق، وأن الغزالة كانت حاملا بالفعل. امتلأ الملك بالدهشة، ولم يتمكن من معرفة كيف عرف الأعمى بحمل الظبية. دارت في ذهن الملك أسئلة كثيرة، فقرر أن يطلب من الرجل الأعمى الحضور والوصول إلى جوهر هذه النظرة. عندما التقيا قال الملك للأعمى: لا أعرف هل أنت أعمى حقا أم لا، ولكن جئت لأسألك شيئا واحدا، هل ستعطيني الإجابة الصحيحة على سؤالي؟ رد على ذلك الرجل الأعمى قال: جلالتك، يمكنك أن تسألني أي شيء تريده وسوف أجيبك بصدق. قال الملك: أنت رجل حكيم، ويبدو أن لديك فهما عميقا لأشياء كثيرة. اليوم لقد اتصلت بك لمعرفة ما إذا كانت زوجتي مخلصة لي أم لا. أجاب الرجل الأعمى: جلالتك، ما نوع هذا السؤال الذي تطرحه؟
زواجك استمر لسنوات عديدة، والآن تريد أن تعرف مثل هذه الأشياء. لماذا تتبادر إلى ذهنك هذه الأسئلة؟ الملك أصر قائلاً: يجب أن تجيبني على هذا السؤال. إذا لم تزودني بإجابة سأعاقبك بالإعدام. عندما سمع تهديد الملك، قال الرجل الأعمى: يا صاحب الجلالة، إذا كنت تريد الإجابة على هذا السؤال فسيتعين عليك أن تفعل لي أمرا مهما. سأل الملك: أخبرني ماذا يجب أن أفعل؟ أجاب الأخ الأعمى: أنه سيتعين عليك ترك زوجتك وحدها معي في غرفة. كان الملك غاضبا في البداية عند سماع ذلك، لكنه وافق في النهاية على الطلب، وأمر قائده بترك الرجل الأعمى والملكة بمفردهما في الغرفة. في تلك اللحظة أعرب الرجل الأعمى عن رغبته في لمس الملكة. عند سماع ذلك غضبت الملكة، وبدأت في ضرب الرجل الأعمى بيديها وقدميها وبكل قوتها. وبعد ذلك تمكن الرجل الأعمى بطريقة ما من الهرب. ذهب الرجل الأعمى إلى الملك فقال له: يا جلالة الملك، إن زوجتك غير مخلصة. فغضب الملك ووجه سيفه وذهب إلى الملكة. ثم سألها الملك سؤالا محذرا إياها من أن أي كذب سيؤدي إلى إعدامها، فسألها إذا كانت مخلصة أم لا. فأجابت الملكة: جلالتك أنه من الممكن أن تقتلني، ولكني لست مخلصة. شعر الملك بسعادة غامرة، لأن كل ما قاله الرجل الأعمى صحيح. عند سماع ذلك ذهب الملك على الفور إلى الرجل الأعمى وسأله: كيف عرفت أن زوجتي ليست مخلصة؟ فأجاب الرجل الأعمى: يا صاحب الجلالة، بكل بساطة، لقد أخبرتك زوجتك بذلك. كنت أرغب في لمسها وأصبحت غاضبة جدا، لدرجة أنها بدأت في ضربي عندما أخبرتها أنني أريد أن ألمسها. كان بإمكانها أن ترفض، ولكن بدلا من ذلك بدأت في ضربي، وفي هذه العملية لمست جسدي بالكامل. كيف يمكن لمثل هذه المرأة أن تكون مخلصة؟ قال الملك: إنك حكيم جدا. ثم تبادر في ذهن الملك سؤالا آخر، فقال: حسنا، دعنا نواصل. أريد منك سؤالا آخر، وأريد جوابا بشكل صحيح، وسأدعك تذهب من هنا. ثم سأل الملك: أخبرني، هل أنا حقا ابن أبي أم شخص آخر؟ رد الرجل الأعمى: جلالتك، لماذا تهتم بهذا السؤال؟ بغض النظر عن والديك، فأنت ملك هذه الدولة، لذا دعك من هذا السؤال. لكن الملك أصر: لا، أريد الإجابة الدقيقة على هذا السؤال. هذا السؤال سيزعجني دائما، لذا أريد أن أعرف الحقيقة. رد الرجل الأعمى: يا صاحب الجلالة، أستطيع أن أخبرك الآن من أنت، ولكن قبل ذلك أريدك أن تعدني أنك لن تغضب مني. فقال الملك: أعدك لن أغضب منك. فقال الرجل الأعمى للملك: أنت بالفعل ابن أبيك، ولكنك أيضا تحت ظل تاجر بخيل. عند سماع ذلك أسرع الملك إلى والدته وسألها: من فضلك أخبريني الحقيقة، هل أنا حقا ابن أبي أو ابن شخص آخر؟ إذا لم تخبريني بالحقيقة سأتخلى عن حياتي. من أجل هذا قالت والدة الملك: يا بني، أنت بالفعل ابن أبيك، ولكنك أيضا تحت ظل تاجر بخيل. عندما سمع ذلك فرح الملك، وعاد فورا إلى الرجل الأعمى وسأله: كيف عرفت ظل التاجر البخيل؟ فأجاب الرجل الأعمى: يا مولاي، لقد سألتني أسئلة كثيرة، وأعطيتك الإجابات الصحيحة لهم جميعا. لو كان ملكا آخر
لكنت قد حصلت على العديد من المكافآت الآن، ولكنك لم تعطني فلسا واحدا حتى الآن، ومن هذا قدرت أنك بخيل جدا. انفجر الملك بالضحك وقال: أيا كان إذا طلبت سأعطيك إياه، ولكن أخبرني، كيف تعرف الصواب من الخطأ؟ كيف يمكنك تقديم مثل هذه الإجابات الدقيقة والمنسقة لهذه الأسئلة؟ قال الأخ الأعمى: يا صاحب الجلالة، أنا أعمى بطبيعتي، لكن لدي سهولة في فهم ذلك. يمكنني بسهولة فهم أفكار أي شخص، فالعقل له لغته، ويمكن رؤية هذه اللغة في تصرفات جسد الشخص من خلال ملاحظة عيون الشخص وشفاهه وطريقة عمله وأنشطته. يمكنك أن تفهم ما يدور في ذهن المرء بناء على ذلك. يمكننا أن نعرف أفكار أي شخص ولكني أعمى، لذا فأنا أدرك من خلال الأفعال إذا أردت أن أعرف شيئا ما. يجب أن أقوم بتعيين مهمة إلى الشخص التالي لأرى كيف يعمل هذا الشخص وكيف يقوم بالمهمة، وبناء على ذلك أستطيع أن أفهم ما يدور في ذهنه. فسأل الملك: فهل هذا يعني أنه يمكنني أيضا معرفة أفكار شخص ما حول هذا الأمر؟ فقال الرجل الأعمى: بالتأكيد أنت أيضا يمكنك فهم أفكار أي شخص، ولكن قبل ذلك عليك أن تعمل على نفسك، وهذا العمل هو هدوء عقلك وجلب عقلك إلى الحاضر. ركز عقلك. عندما نركز أذهاننا وندمج عقولنا في الحاضر، يمكننا فهم أفكار الآخرين، لأن هذا الشخص يفكر في الحاضر، وعلينا أيضا أن نجلب عقولنا إلى الحاضر، وعندها فقط يمكننا أن نفهم أفكارهم. إذا كنا نفكر في الأحداث الماضية، فكيف سنعرف ما الذي يفكر فيه الشخص التالي في الوقت الحاضر إذا كنا منغمسون في الأحداث الماضية؟ بعد ذلك قال الرجل الأعمى للملك: من أجل جلالتك، أنا سأخبرك بالطرق الثلاث التي يمكنك من خلالها فهم أفكار أي شخص بسهولة. فيقول الرجل الأعمى للملك: يا أيها الملك، الطريقة الأولى هي الانتباه إلى العيون. أهم شيء عندما نتحدث مع شخص ما هو النظر في عينيه، لأن العيون لا تتكلم، ولكنها تقول الكثير. إذا تعلمنا فهم الإشارات في عيون الشخص، يمكننا أن نعرف ما يدور في ذهنه وما يفكر فيه وما الذي على وشك القيام به. لذا إذا كنت تريد أيضا معرفة أفكار الآخرين، فيجب عليك التركيز على أعينهم، مثل نظرتهم حيث ينظرون في أي اتجاه. إذا كانت أعينهم تتجول هنا وهناك عندما تتحدث معهم، فهذا يعني أنهم يبحثون عن طريقة للهروب من المحادثة. وقد يكون شخص ما يكذب. إذا كان يتجنب الاتصال المباشر بالعين، فهذا يعني أنه يخشى أن تنكشف كذبته وسيعرف الناس الحقيقة. ولكن إذا كانت نظرة عيونهم إليك دون أن يتحركوا، فمن المحتمل أن يكونوا صادقين ومهتمين ويريدون التحدث معك ومشاركة أفكارهم. يتابع الرجل الأعمى ويخبر الملك عن الطريقة الثانية قائلاً: يا مولاي، هناك لغة ثانية أيضاً، وهي لغة الإيماءات والجسد. لفهم أفكار الشخص نحتاج إلى فهم إيماءات اليد ولغة الجسد. عندما يتحدث الشخص، ربما لاحظت أنهم يستمرون في تحريك أيديهم والقيام بالإيماءات بالإضافة إلى الكلمات. تلعب لغة جسدهم دورا مهما في نقل ما يفكر فيه الشخص. جلالتك، يمكن للجسد واليدين قول الكثير من الأشياء دون كلمات، فهي بمثابة طريقة سرية للتحدث، حيث يمكنك رؤية ما يريده الناس والشعور به من خلال الأشياء الصغيرة التي يفكرون فيها. عندما ينقر شخص ما بأصابعه بسرعة أثناء التحدث، بالنسبة لك
عندما تصدر الأصابع صوتاً سريعاً على شيء ما، فقد يعني ذلك أنهم يشعرون بالملل على عجل أو يريدون إنهاء الحديث قريباً. أيضاً عندما يعقد شخص ما ذراعيه، فإنه قد لا يحبك أو لا يحب ما تقوله، وإنه يخفي أفكاره عنك. فهذه الطريقة في الإمساك بذراعيه تشبه الجدار الذي يحفظ أفكاره ومشاعره من الآخرين. من خلال رؤية هذه العلامة يمكنك أن تكون لطيفاً وحذراً. في بعض الأحيان يمكن للأشخاص الذين يلمسون وجوههم كثيراً عندما يتحدثون إليك في مساعدتك في معرفة ما يفكرون فيه، وهذا غالباً ما يعني أنهم قلقون من التفكير الجاد. تظهر لك هذه اللمسات الصغيرة ما يدور في أذهانهم وقلوبهم. يتابع الرجل الأعمى ويخبر الملك عن الطريقة الثالثة قائلاً: انظر أيضاً لتعابير الوجه وكيف تتحرك حواجبهم. إذا انخفضت حواجبهم أثناء نظرهم بعيداً، فقد يفكرون ملياً أو يشعرون بالقلق بشأن شيء آخر. وإذا ارتفعت حواجبهم وأصبحت أعينهم كبيرة، فقد يتفاجؤون أو يشعرون بالفضول بشأن ما تقوله. وانظر أيضاً إلى أي مدى كبير أو صغير بؤبؤهم. البؤبؤ هو الجزء الأسود من العين. إذا كبر بؤبؤ العين، فهذا يعني أنهم معجبون بك، أو ما تقوله أنهم متحمسون أو سعداء. إذا صغر بؤبؤ العين، فهذا يعني أنهم لا يحبونك، أو ما تقوله سيشعرون بعدم الراحة أو الغضب أيضاً. في بعض الأحيان يظهر الشخص سلوكيات مختلفة من خلال وجهه. إذا انتبهت إلى تعبيرات وجه الشخص، يمكنك بسهولة فهم ما إذا كان الشخص يشعر بخيبة أمل، حزين جداً، أو سعيد للغاية. يمكنك أيضاً معرفة ما يشعرون به في داخلهم، ويمكن تحديد كل هذه الأشياء من خلال تعابير وجوههم. جلالتك، الوجه يشبه الصورة التي تظهر ما يشعر به الناس في داخلهم حتى لو لم يقولوا شيئاً. تريد أن تفهم الناس بشكل أفضل، عليك أن تنتبه إلى هذه العلامات الصامتة، فالعيون مهمة جداً في هذا عندما تصبح صغيرة ولامعة. كلما تحسنت من خلال رؤية وفهم هذه العلامات على الوجه، ستتمكن من معرفة ما يفكر فيه الناس ويشعرون به في داخلهم، سواء كانوا يعبرون عن مشاعرهم بصوت عال أو يلتزمون الصمت. وسوف تظهر لك وجوههم ما في قلوبهم، سواء كان الشخص يتحدث بكلماته أم لا. يمكنك أن تفهم كل شيء من وجوههم. أكمل الرجل الأعمى حديثه للملك، وقد أثارت كلماته إعجاب الملك والحضور. تبادل الملك نظرات تقدير وإعجاب للرجل الأعمى، ثم نهض الملك من مقعده وقال بصوت مليء بالامتنان: لقد كنت مصدر إلهام وحكمة لنا. إن نصائحك هذه المرة فاقت توقعاتنا، وجعلتنا ندرك الكثير مما كنا نجهله. بفضل أفكارك السديدة سنتمكن من فهم رغبات شعبنا واحتياجاتهم بشكل أفضل، وهذا سيعزز من حكمنا ويقويه. توقف الملك للحظة، ثم أمر الخدم بإحضار صندوق مزخرف. فتح الصندوق ليكشف عن هدية نفيسة وعملات ذهبية براقة، فقال الملك: اسمح لي أيها الحكيم الجليل أن أقدم لك هذه الهدية تعبيراً عن امتناننا العميق. إنها مجرد رمز بسيط لما نكنه لك من تقدير واحترام. ثم غادر الرجل الأعمى قصر الملك إلى أخيه وإلى عمله في الحقول، فلربما قد تكون الحيوانات قد أفسدت حقولهم في غيابه. كما ترى في الحياة وفي حياتك، لكي تكون جيداً في فهم الآخرين من خلال أجسادهم وأيديهم، عليك أن تتحلى بالصبر وتراقب بعناية وتقدر الأشياء التي لا يقولونها.
هذه إشارات صغيرة ولكنها مهمة، مثل كتاب هادئ. تظهر لك المشاعر والأفكار المخبأة بداخلهم وتتيح لك التواصل معهم بشكل أفضل. إذا انتبهنا لهذه الطرق الثلاث وفهمناها بشكل صحيح، يمكننا أن نعرف بسرعة ما يدور في ذهن الشخص ومدى الاهتمام الذي يوليه لكلماتنا وما يحدث في ذهنه. ولكن قبل ذلك عليك أن تفعل ذلك. ركز عقلك وأحضره إلى الحاضر. عندها فقط يمكنك الانتباه إلى كل هذه التصرفات وفهمها وإدراك ما يدور في ذهن الشخص. وإذا كنت منشغلاً بأحداث أو خطط سابقة فلن تنتبه أبداً إلى لغة جسد الشخص، ولن تفهم أبداً ما يحدث في أذهانهم وما يفكرون فيه. تذكر المعرفة لديها القدرة على الارتقاء بحياتك. نتمنى لك حياة أفضل يوم بعد يوم.